مساء الخير عليكم يا ناس تيزي وزو. أنا روزا بنت رابح خروب وبنت حورية الكريم. عندي 4 خوتي و4 خواتاتي. عندي دحمان كبير ingénieur تاع l'agriculture، وعندي سماعين خروب chef médecin في la ولاية، وعندي موح خروب يخدم ferronnier في الحديد، وعندي بوعلم خروب inspecteur تاع les impôts، وعندي خواتاتي، عندي لويزا ومليكة وناجية وفريدة اللي خدعتني في كواغطي، ما نسمح لهاش الدنيا والآخرة. وخذاني المولود شرق le policier الله يرحمه، خلالي 6 ولاد، 4 ذكورة وزوج بنات. الكبير تاعي شراق سمش الدين. استغفر. Censeur في ال lycée نتاع ميرابو، ومارتو شكلاط كافية تخدم agent touriste في l'artisanat. عندهم 2 ولاد وطفلة يرجعوا لهم الخير غير ما يخافوش. وعندي طريق شراق entrepreneur تاع la dalle de sol، هادو ولادي، ومرتو تخدم في ال contrôle des malades. عنده 2 بنات شاناس ونسرين. وعندي الحلوف اللي خرجني من الدار شرق سمير، هو والفريسة تاعو. عاد يقول لي يا ما تسمعي لهاش مهبولة، عاد تضرب باباها ويهرب للغابة. أنا ما سمعتلوش. هاي لك دوك يا وليدي، حرام نقول لك وليدي يا سمير شراق، هاي ميمتك عند المؤمنين بت في الزناق. وصدقوا لي الناس الحمد لله راني عند المؤمنين، فرشوني وغطاوني وكليت. وعندي طفل في اسبانيا، لو كان نشوفوا لا اله الا الله محمد رسول الله. يا ولي يعرف ياسين، ياسين شراق، وفي livret de famille الياس شراق، يخدم في الطوموبيلات، ساكن في مدريد. عنده مرأة واسمها إيما، عنده طفلة اسمها عليا روزا، من اسبانيا يقولوا لها روزيتا. يا ولي يعرفوا اما تونسي اما مروكي اما جزائري، يقول له اممتك راهي في باتنا، طيشوها ولادها، عيط لها تهدر معاها. وعندي 2 بنات، وحدة في فرنسا prof de maths، وعندي وحدة في بجاية chef département تاع la banque centrale، هي وراجلها. يا سرايا جيتي للدار الخميس والجمعة والسبت، وانا في السيرات هديتي لي كتافي، كسرتي لي جنابي، حرقتي لي كبدتي، نحيتي لي مصارني وحطيتيهم في الطبلة وانا نشوف فيهم. طيشتي امك على الفريسة تاع الدار، ما هي مرا ماشي مرا، على من طيشتيها؟ زوجتي يا بنتي 2 خطرات، خاص باباك وما كاشو، انا وقفت معاك وما خليتكش تندلي. واليوم جيتي 3 أيام وأنا في الصراط ما سمحلكش. دنيا ولا آخرة. حرقتيني على البنات ما نشوفهم كيف كبروا. شويتيني، حرقتي لي كبدتي وكليتيها وانا نشوف. بعد على ايمان يا طارق وزاني، يا طارق وزاني، ولا راك تسمع لي ولا ما راكش تسمع لي، اللي يسمع لي يعاود لك. هذاك اللي راهو عندك سمير شراق، انا ميمتو طيشني على الفريسة، طيشني على بلا ما نكمل. راكم عارفين واش حبيت نقول. وراني مريضة وراني sous insuline، داو كلشي. يا سمش الدين، يا سمش الدين، حسبت لي باباك راح، انت تولي في بلاصتو، تغطيني ما يقضانيش البرد، تعطيني ناكل ما نجوعش، راك تدي الفريسة والخنزير لدارك وديروا لي اجتماع على روزا مسكينة، ها تخرجوها من الدار. خرجت خليت لكم كل شيء، بصح خليت لكم الحاجة المليحة، الشاشية كحلة فوق ريسانكم، ما عندها لا طبيب لا طالب، ما عندها لا دواء لا رقية. الشاشية تاع دعوة الشر منين تجوزو يشوفوها الناس. هذيك القطرة تاع الحليب اللي جبتو من صدري نهار زدتو، وين تروحوا تصيبوها عند الباب، ما تخليكمش تدخلوا. انا يا حمد لله، الحمد لله يا رب، خلاني المرحوم، نتوما نحيتولي، ما خليتولي والو، نتوما تاكلوا وانا نشوف، نتوما تلبسوا وانا نشوف، خرجوا نساكم في الطوموبيل، انا نطل من البالكون كي الحمامة، نحوس شكون اللي يديني وشكون اللي يرفدني وشكون اللي يديني للطبيب. J'ai un pied diabétique. Je suis sous insuline. Je suis très malade et très fatiguée.